طرشي عراقي. ابو سعد تعال بسرعة. فيك على ضيفنا هذا من العراق. ما يعرف طرشي عراقي. عطى الطرشي اللي جبناه من البصرة، سرمد ما ياكل الا الطرشي العراقي. اي عافية، قل له. هذا اقول له معطيك مخلل، عطى الطرشي العراقي. يا عم قول له مخلل وخلاص. لا تحكي على الطرشي. تعال اعطيك احلى طرشي عراقي نجفي. هاي الطرشي مالتنا. وكل نوع له اكلته الخاصة. نبلش بالطرشي النجفي، جرب طرشي النجفي مع المسقوف. هذا اللي تمكسه وتاكله مع السمك. طرشي العنبر، وهذا اشهر نوع. لفه الفلافل، تاخذ من الطرشي فوق اللفة وتغرقه بالصوص العنبر. والكرزي، هذا العشق والغرام، ينوكل مع المشويات. وال spicy يعني حق كل شيء. هاي الطرشي عراقي. هذا هو جبن العرب العراقي، افضل جبن بالوطن العربي. هي من داخل. هذا هو جبن العرب، شوية زيت زيتون تاخذ منها قطعه، هذا احسن واحلى من الحلوم. واللي يميزه المطه. حتى الجبن عندكم؟ بعدك ما شفت شيء. يبوا لي الباميه. هاي بانيه. ابو الخصيب، هذه راويه من شط العرب، قرن الغزال. شوف حبه الباميه جربناها شلون. مرقه وطلعت مثل الزبدة. باميه ابو الخصيب من افضل انواع الباميه. اسمها بانيه. باميه بانيه ماكلينها اليوم. باميه وريحان. روح يابا. هاي ابو الغيرة. هذا هو قيمر ابو الغيرة، ماكو غيره. على الكاهي تمس الدمعة ترسم عيوني. فيه لوحة فنية وتتغزل فيه بكل حنيه. تاخذ لك احلى قطعه من القيمر. شوف شوف شوف، هاي موطه. كنا بغلاوه. بسم الله. العلاتيه غاتي. الله الله الله، هاي حلاوة البصرة. دش عليه. نختمها بقلاص لومي. اسمها نومي البصرة. هذا مشروب السعادة. لومي نومي، هذا احلى مشروب بصراوي. الحلو فيه انه يسرسح القلب. كل شيء عندهم، مو بس.